سلام البنات، في فيديو جديد لنا اليوم حنشارك معكم وصفة اللي نحتاجو 200 غرام زبدة فلوريال، 60 غرام زيت، حبة بيض، 120 سكر كلاص. الحاجة الأولى اللي نديروها نحطو سكر كلاص مع الزبدة تكون توجور طومبيراتور امبيونت. هاهي انا حطينا الزبده، دوك نزيدو الزيت، نخدمو كلش مع بعضاهم بيان، نزيدو شويه لافاني، نخدمو كلش حتى تولي بوماد، ومن بعد نضيفو الحبات البيض والفرينه. هاي الزبده كيفاش تولي هكا بوماد، راني خدمتها بيان. دوك واش نزيدو نلوحو الحبات تاع البيض هكا ونخلطو. من بعد نبداو نضيفو في الفرينه بعد ما نكونوا غربلناها. عندي الفرينه لهنا من 350 حتى 450 غرام. ما نلوحوهاش ضربه واحده هكا، نخلطو. بنات انا الفرينه دات معايا 450 حتى 500 تقدروا تقولوا. هذه هي باسكو الفرينه اللي استعملتها ما شربتش، صافي دات لي 450 حتى 500 غرام فرينه. ديك نحطوها في بابي فيلم، نحطوها في الكونجيلاتور 1 اور دو طون حتى تكون واجده. سلام البنات، في فيديو جديد لنهار اليوم. ان شاء الله تكونوا بصحه وبخير وبعافيه. اليوم راح نبارطاجي معكم غرفات تاع لي طارتولات فاصون رافاييلو، يعني لاباس تاعهم بنوات كوكو. غرفات بزاف بنينه. ندوزو للمقادير. واش نحتاجو 100 غرام حليب محلى، راهو هذه تقدروا تستغناو عليها. اللي ما عندهمش نستلي هذاك لو لي كونسونطري يديروا 100 غرام تاع شوكولا بلون اشي. عندنا 100 غرام حليب ابيض، عندنا 100 غرام نواه كوكو رابي، وعندنا 100 غرام من لا كريم ليكيد. في كاسرونه نحطو هاهي الحليب، نحطو لا كريم، ونحطو الحليب ها هو لي كونسونطري نحطوه، ونحطو نواه كوكو البنات لهنا. الا شريتوه مرحي معليش، الا عندكم فاش ترحيوه من الاحسن انكم ترحيوه. هذه دوك نزيد نهبطها، ومن بعد نجيبو هنا نواه كوكو هكا نفرغو، نخلطو كل شيء بمغرفه، ونروح نحطوها فوق النار. نبقاو نحركو حتى تعقد هكا. نحركو كلش هاهي ليه حتى يتخلط معانا كل شيء، ونروحو نلوحوها فوق النار. نبقاو نحركو بيان سور سون زاري، ما نحبسوش. فوالا ها الميلونج تاعي راهو واجد. نحطو فوق النار حتى يعقد وتكون لا كريم هاهي رافايلو تكون واجده. بنات كي تعقد ها هي لا كريم، هاي كيفاش تولي عاقده. نروحو نحطوها في ميكسر نميكسيوها مليح حتى تولي شغل ليكيد. دوك البنات وهي سخونه دوك نزيد لها 60 غرام شوكولا بلون هاهي رابي. انا نستعمل الوجدان مليحه بنينه هكا، ونخلطو نحركو حتى تذوب.
حتى تذوب. ها هي. وبالنسبه لي في الديبي قلت لكم اللي ما يديرش لي كونسونطري يدوب لي كونتيتي برك تاع الشوكولا، مي دو بريفيرونس هي ديروا لا ريسيت كيما راني نعطيكم فيها بلو لي كونسونطري يجي بزاف بنينه. هذه هي جري ريسيت تاع رافايلو. ها ماما دوك كي دابت الشيكولا ديك نزيدو ها هي مرصو تاع زبده قيس 20 غرام. ها هي تقدروا تحطوها مع الشيكولا برد وهي سخونه، لازم غير تكون سخونه. نحطوا الزبده والشيكولا نحركو لكم حتى تذوب كلش، هكا تكون واجده. البنات دوك نروحو فوق لي طارتلات، فوق لا كريم نوع د كوكو هذيك، دوك نديرو غاناش شوكولا بلون. لهنا انا توجور واش نقول لكم ندير كونتيتي قليله باسكو انا غير شويه برك. نديرو طون بور طون. اش معناتها طون بور طون؟ يعني قيس الشوكولا قيس لا كريم ليكيد. هذه هي. انا راح ندير غير 100 غرام، نتوما تقدروا دوبليو ديروا 200 ولا 400 ولا 300 كيما حبيتو. ليسونسيال وشاك 100 غرام ديروا 20 غرام تاع الزبده. دوك انا في كاسرونه راح نحط هذيك لا كريم، نحطها تسخن توجور هكا، نحطها تسخن. كي تسخن وهي هكاك سخونه عرفوا نزيد الشوكولا والزبده. ها هي البنات كي سخنت لا كريم دوك نزيدو الشوكولا دو بريفيرونس نزيدوها وهي تكون اشي. انا مزروبه الله غالب. هكا دوك نحركو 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 حتى دوك تذوب فاسيلمون هكا. البنات دوك نجيو للدريساج تاع لي طارت فاصون رافايلو. عندي ها هو، عندي لي فون تاعي. نجيب لا كريم هذيك ها هي لهنا، نديرو شويه هكا هكا. ومن بعد واش نروحو نديرو مغرفه هكا. وراح ندخلوها شويه الكونجيلاتور تحكم روحها ونعاودو نولي. البنات ولا طارت دوزيام راح نديروها فاصون بونتي. واش معناتها؟ يعني شوكولا بونتي تسمعوا بها. دوك نديرو لا كريم ها هي هادي هكا. ومن بعد واش نروحو نديرو الغاناش من الفوق، غاناش شوكولا ميم ميثود تاع الغاناش شوكولا بلون. نديرو هكا من الفوق هكا. هكا نديروها نغطيو هذاك نوع د كوكو هكا هكا. بنات ها هي استعملت معكم وحده. شوفوا بلاطيوها هكا بصبعكم ولا ديروا لا كريم نوع د كوكو بلاطيوها بصبعكم ولا بمغرفه. ها هي قلت لكم نزيدو نحطو الغاناش من الفوق. نحطو الغاناش ونخليوها يحكم روحها. ومن بعد باش نديرو ديكوراسيون من الفوق هكا. فوالا نمسحو هادو لي في لي كوتي دوك ندخلوها في الجدار تحكم روحها. ومن بعد البنات ها هيكي يجمد هذاك الغاناش ها هو. نروحو نديرو شويه لوز ولا شويه جوز ولا ديرو حبه لوز. انا ما كانش عندي لوز الوغ درت شويه جوز. ها هي هكذا نديرو غير شويه برك هكا. ومن بعد نزيدو نديرو كوش تاع نوع د كوكو، كوش خفيفه نسيو هكا نتكاو غير بصبعنا ولا بمغرفه ولا باي حاجه
نغطيو هادي كامل بنوع كوكو هكا، ومن بعد كي نبلاطيو هذاك النوع كوكو بيان دوك نزيدو من الفوق نغطيوها بكوش تاع غاناش. هاهي نحاولو نمشيو هكا غير بالمغرفة. ومن بعد ندخلوها بيان سور الفريجيدار، زيد يحكم روحو بيان الغاناش، وما نديرو لها ديكوراسيون خفيفه. وهذه هي طاختلات فاصون رافايلو. دوك البلاص نجيو نديرو لها ديكوراسيون. دوك نحكمو هكا نوع كوكو نديروه هكا هكا في لي كوتي، هكا اها نديروه تور يلصق فاسيلمون. هكا فوالا. ومن بعد نحكموها هم حبه تاع رافايلو، تحبوا تقسموها تحبوا ديروها هكاك. وهذه بيان سور حاجه فاكولتاتيف ماشي بزاف نديروها. وها هي هكا التغطيله تاعي راهي واجده. C'est ça beaucoup, y'en a tout même.